شو عم تساوي؟ عم صلح الموتور، فجأة تعطل. طيب ليش ما بتاخده على التصليح أحسن ما تتعذب؟ أنا الوحيد اللي بفهم على موتوري. شكلكن مقضيين عمركن سوا. مزبوط كلامك. بدي أقول شي بس لا تفكرني عم أعرض عليك علاقة. علي ورفقاته عاملين حفلة، شو رأيك تجي معي؟ عن جد عم تحكي؟ ليك أنا مثلك ما بحب أتعرف على العالم، بس عم فكر هالمرة غير من أطباعي. يعني أنت فهمتي طبعي؟ فيك تعتبرني مثلك بخصوص الانزواء والهروب من الناس. أنا باخذ المرتبة الأولى بمنطقة أزمير كلها. بفهم إنه نحن الاثنين معقدين اجتماعيا؟ إيه صح كلامك مزبوط، دق كفك. بس أنت مختارة هالشي هاد، أما أنا مجبور. أنت عم تجبر حالك على هالموضوع. صدقني صلاح، الناس عادي بتحكي عليك، بس أنت ما لازم تهتم لحكيهم، عيش حياتك ومع الأيام بينحل كل شي. يعني أنت هيك بتقنعي حالك مو؟ هي الحقيقة. خلينا نروح على الحفلة. بتمنى لك التوفيق بحياتك الجديدة. ما بدك تيجي تشهد على هاللحظة التاريخية بحياتي مو؟ لا شكرا. بس كتير بيهمني إنه تكون موجود معنا. قلي لشوف كيف طالع شكلي بالفستان. فهمني ليش عم تضحك؟ انت شو شايفني قدامك؟ صرتي بتشبهي البنات الطبيعيات. يلا جهز حالك مشان تروح معنا على الحفلة، لأنها مو حلوة بلاك. انت عم تطبقيني هلأ ولا شو؟ شو هاد؟ بعمري كله ما حاولت طبق حدا. معناها عم تحاولي. أنا من شان حالي وبس لبست هيك اليوم، مو مشانك يعني. طيب يكون بعلمك إنه الفستان ما بيغير بطبيعتك بنوب. بتعرف شغلة أستاذ؟ الحق مو عليك، الحق على اللي سألك.